السلام عليكم. اولا يعني الرحمة والمغفرة للناس اللي توفوا في اقليم طاطا والنواحي والدواوير اللي يعني الامطار كبدتهم يعني خسائر في الارواح وفي الممتلكات. الله يعوضهم خير ان شاء الله. الله يرحم الناس اللي ماتوا. المزيد من الحضر الناس ديال الجنوب الشرقي، الناس اللي ساكنين قراب الوديان والانهار، الله يجازيكم بخير. كل ما بعد الانسان شوية في هذه الظرفية هذه، عارفين يعني البنية التحتية لا تسمح، يعني ما كتقدرش تقاوم هذا الكم الهائل من الوديان والانهار اللي دايزه. المزيد من الحضر ثم المزيد من الحضر ان شاء الله. الله يلطف بالناس والله يلطف بالعباد. ثاني حاجه، التهور ما خصوش يكون. الناس اللي كيجيو بالكاميوات ديالهم، الطوموبيلات ديالهم، كيشوف الواد غادي ما عرفت شحال الحمولة ديال المياه كثيرة وباغي يقطع صحه، باغي يدوز هذا، فما تخاطروش بوليداتكم، ما تخاطروش بالعائلات ديالكم. السفر لا داعي في هذه الايام لان الامطار مازال جاية على حسب الارصاد الجوية. المزيد من الحذر والله يلطف بالعباد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى من الناس انهم يديروا الحيطة والحذر، يعني الفيضان راه ما معاش اللعب، وشفتوا بان ارواح مشات الله يرحمهم من هذا المنبر. انا لله وانا اليه راجعون. خليو شي دعوات ديال الخير. السلام عليكم وتحياتي للجميع.